مشاهدينا الافاضل، اهلا ومرحبا بكم. نشرة اخبار الفضاء الاريتريه لهذه الفتره يصحبكم فيها محمود عبد الله بكفاح، والتي نستهلها باهم وابرز العناوين. توقيع اعلان مشترك للصداقه والتعاون بين اريتريا والصومال. رئيس الصومال يتفقد برامج التنميه في الاقليمين الجنوبي وشمال البحر الاحمر. تنظيم مهرجان الاريتريين في الدول الاسكندنافيه. نيجيريا ترسل قوات جويه وافراد امن لمواجهه العنف. إشارات إيجابية للغاية بعد محادثات بين أمريكا وطالبان. قتلى ومصابين في زلزال قوي بأندونيسيا. مرحبا بكم من العناوين إلى التفاصيل. وقعت دولة إريتريا وجمهورية الصومال اليوم الاثنين 30 من يوليو على إعلان مشترك للصداقة والتعاون يحوي على 4 أعمدة. وقد وقع على الاتفاق الهادف للدفع بالعلاقات الأخوية العميقة والتعاون بين الشعبين الإريتري والصومالي فخامة الرئيس السياسي أفورقي والرئيس محمد عبد الله محمد. واتفق البلدان بمجمل إعلان مشترك على التعاون في المجالات السياسية والاقتصادية والاجتماعية والثقافية والدفاع والأمن وإقامة العلاقات الدبلوماسية وتعيين السفراء وتشجيع وتعزيز العلاقة التجارية والاستثمار والتبادل في مجال التعليم والثقافة. وسيعمل البلدان بالتفاهم معا لتحقيق وتشجيع السلام والاستقرار الإقليمي والتكامل الاقتصادي. وأكدت إريتريا في الاتفاق دعمها القوي للاستقلال السياسي والسيادي ووحدة التراب الصومالي، وكذلك لجهود شعب وحكومة الصومال لإعادة الصومال إلى وضعه الطبيعي وتلبية طموح شعبه. وقدم فخامة الرئيس السياسي أفورقي في المناسبة هدية للرئيس محمد عبد الله محمد. هذا وقد غادر رئيس جمهورية الصومال الديمقراطية الفيدرالية سيد محمد عبد الله محمد البلاد قبل ظهر اليوم بعد زيارة رسمية تاريخية لإريتريا استمرت ل3 أيام من 28 من يوليو تلبية لدعوة الرئيس السياسي أفورقي. أقام فخامة الرئيس السياسي أفورقي مأدبة عشاء مساء أمس الأول 28 من يوليو على شرف رئيس جمهورية الصومال الديمقراطية الفيدرالية السيد محمد عبد الله محمد والوفد المرافق لفخامته. حضر مأدبة العشاء التي نظمت في قاعة الإقليم الأوسط وشهدت الرقصات الفلكلورية والأزياء التي تعكس تراث القوميات الإريترية الوزراء وكبار المسؤولين في الحكومة والجبهة والدبلوماسيين المعتمدين لدى الدولة ورجال الدين والضيوف المدعوين. ورحب فخامة الرئيس السياسي أفورقي في الكلمة التي ألقاها بقدوم الرئيس محمد عبد الله والوفد المرافق له، وأشار إلى الروابط التاريخية للشعبين الإريتري والصومالي الذي يرتبط بالحضارات القديمة التي ازدهرت قبل الاستعمار الغربي في القرن الإفريقي والجزء الجنوبي للخليج العربي وشمال أفريقيا. وقد ازدادت العلاقة الأخوية متانة بين الشعبين بعد الاستعمار الغربي في مختلف مراحل النضال ومقاومة الهيمنة. وأوضح بعد شرح الاستعمار الغربي أن العلاقة بين الشعبين الإريتري والصومالي ارتقت إلى أعلى المستويات وأصبحت مثالا يحتذى به في القرن الإفريقي، وأن الاحترام الذي يكنه الشعب الإريتري لأخيه الشعب الصومالي يرتكز على هذا الواقع التاريخي. من جانبه شكر الرئيس محمد عبد الله الشعب الإريتري الذي استقبل الوفد بحفاوة، وقال أن الزيارة لها مضمون تاريخي كبير للبلدين والشعبين الشقيقين. وقال أن وجود الدولتين في منطقة واحدة يعتبر فرصة كبيرة للتعاون والتكامل في المجالات المختلفة. وقد أجرى بشأن ذلك وغيرها من الموضوعات محادثات أخوية عميقة مع فخامة الرئيس السياسي أفورقي. وقد وصل رئيس جمهورية الصومال الديمقراطية الفيدرالية محمد عبد الله محمد إلى أسمراء ظهر 28 من يوليو في زيارة استغرقت 3 أيام تلبية لدعوة الرئيس السياسي أفورقي. وضم الوفد المرافق لفخامته وزير الإعلام والثقافة والسياحة ووزير المواصلات ووزير الإنشاءات ووزير دولة في وزارة الخارجية.
زار رئيس جمهورية الصومال الديمقراطية الفيدرالية السيد محمد عبد الله محمد إقليمي شمال البحر الأحمر والإقليم الجنوبي برفقة فخامة الرئيس إسياس أفورقي لتفقد البرامج التنموية. وتفقد الرئيس محمد عبد الله البرامج الاستراتيجية التي تشتمل على تخزين المياه وإرساء مصادر الطاقة الشمسية وتربية الحيوانات في سدود طقرة ومسلام ودماس. وقدم له شرحا من الرئيس إسياس أفورقي والقائمين على البرامج. وقد جرى استقبالا شعبيا حارا للرئيس إسياس أفورقي وضيفه الرئيس محمد عبد الله في الجولة التي استمرت ل10 ساعات بالسيارات من سكان قرى ومدن دباروة وقرقرة وكوربارها ودقم حري ومي حبار والعيتن ونفاسيت وأمبات كلا وقندع ودنقلو وقحتيلاية التي مرت بها القافلة الرئاسية. وقد استقبل بصفة خاصة من قبل سكان نفاسيت وأمبات كلا وقندع ودنقلو وقحتيلاي بحرارة كبيرة خلال هطول الأمطار. وشارك في الزيارة كبار المسؤولين في الدولة وجمهورية الصومال. نظم الإريتريون المقيمون في دول اسكندنافيا مهرجانهم السنوي العشرين من 26 وحتى 29 من يوليو في مدينة ستوكهولم. وافتتحت المهرجان ضيفة الشرف سفيرة إريتريا في فرنسا السيدة هانا سيمون بحضور سفير إثيوبيا في الدول الاسكندنافية ومسؤولي الجاليات والتنظيمات الإريترية ورجال الدين وأصدقاء إريتريا الأجانب وعدد كبير من الأسر الإريترية والشباب والأطفال. وقال رئيس لجنة تنسيق الاحتفالات السيد ألم تخل قرقيش في الافتتاح أن مهرجان هذا العام يأتي في وقت انتهاء الحرب والعدائيات بالصمود القوي للشعب الإريتري وانتقال دول المنطقة إلى أجواء السلام المبشرة، مؤكدا الدور البارز للمهرجان في برامج التصدي الوطني والتنمية الوطنية. من جانبه أوضح القائم بأعمال السفارة الإريترية في الدول الاسكندنافية السيد يوناس مانا أن المهرجان يعتبر استثنائيا لتنظيمه في الوقت الذي بدأت فيه إريتريا وأثيوبيا رحلة السلام لتعويض خسائر 20 عاما الماضية وتضامن الشعبين الشقيقين، داعيا جميع المواطنين للقيام بدورهم لدعم المرحلة المبشرة الحالية. هذا وقد قدمت الفرقة الفنية التي ذهبت من إريتريا عروضا فنية في المهرجان. يقوم عمال المؤسسات الحكومية والسكان في مدينة مندفرة بحملة تشجير فاعلة. وأوضح خبير التنمية المروية في مديرية مندفرة المهندس فاسيل كفلاي عن قرص 3000 من الشتول حتى الآن في الحملة الجارية بإشراف المهنيين الزراعيين، مشيرا إلى أن الأمطار ساعدت في نجاح عملية التشجير. كما تم تجهيز أكثر من 185 ألف شتلة لغرسها في المديرية من قبل الأفراد ودور العبادة. وذكر المهنيون بأن طلبات الشتول في ازدياد مستمر لاهتمام المزارعين بالتشجير. من جانبه أوضح مدير مديرية مندفرة السيد هزكياس وهبت الدور الهام لأنشطة النفير في حماية التربة وحفظ المياه، مؤكدا القيام بحراسة ومتابعة الشتول لضمان نموها. مشاهدينا الأفاضل، كانت هذه الأخبار الداخلية. فاصل قصير ونوافيكم بالأخبار العالمية، ابقوا معنا. على الصعيد العالمي، قال الرئيس النيجيري محمد بوخاري أنه سينشر قوات جوية و1000 فرد من قوات الأمن لمواجهة مشكلة قطاع الطرق في شمال غرب البلاد. ويؤكد هذا الإجراء مدى التدهور الأمني في أنحاء نيجيريا، حيث يتفاقم ضعف قوات الشرطة لا سيما خارج المناطق الحضرية، حيث جرى نشر الجيش فيما يزيد على 30 من إجمالي 36 ولاية في البلاد. ويلجأ بوخاري عادة إلى سلاح الجو في إجراءات التأمين رغم انتقاد جماعات حقوق الإنسان لذلك. وفي سياق متصل، قتل 11 جنديا نيجيريا و3 مدنيين في هجوم لجهادي بوكو حرام استهدف موقعا عسكريا في شمال شرق نيجيريا، وفق ما أفاد شهود عيان ومصادر عسكرية. قالت مصادر مطلعة على محادثات بين دبلوماسيين أمريكيين كبار وممثلين لحركة طالبان أن اجتماعا عقده الجانبان في الدوحة قبل أيام لبحث إمكانية وقف إطلاق النار انتهى بإشارات إيجابية للغاية وبقرار بعقد المزيد من الاجتماعات.
وكانت صحيفة وول ستريت جورنال أول من كتب عن هذا الاجتماع بين وفد برئاسة أليس ويلز نائبة مساعد وزير الخارجية الأمريكي لشؤون جنوب ووسط آسيا وممثلين لطالبان، لكن لم يصدر حتى الآن أي تأكيد رسمي بشأنه. وأضاف مسؤول من حركة طالبان أن المحادثات عقدت بدون حضور مسؤولين عن الحكومة الأفغانية بناء على إصرار من حركة طالبان. وقال مسؤول في طالبان أن المحادثات تمت بموافقة مجلس قيادة أفغانستان، وناقش الجانبان مقترحات للسماح بحرية تنقل طالبان في 2 من الأقاليم الأفغانية بحيث لا يتعرض أعضاء الحركة فيهما لأي هجوم، إلا أن الرئيس أشرف غاني رفض الفكرة. وأضاف أنهما بحثا كذلك مشاركة طالبان في الحكومة الأفغانية. ضرب زلزال بلغت قوته 6.4 درجة جزيرة لومبوك السياحية في أندونيسيا، مما أدى إلى مقتل 14 شخصا ودفع القرويين إلى الفرار نحو الحقول المفتوحة لتجنب انهيار المباني. وتسبب الزلزال الذي ضرب الجزيرة في الصباح الباكر في إصابة نحو 162 شخصا وألحق أضرارا بالغة بآلاف المنازل. وقالت الوكالة الأندونيسية للإرصاد الجوية وعلوم المناخ أنها سجلت أكثر من 100 هزة بعد الزلزال الأول، حيث كان مركز الزلزال في البر، مما يعني أنه لم يتسبب في وقوع أمواج مد عاتية. هذا ويتكرر حدوث الزلازل في أندونيسيا التي تقع في منطقة نشطة زلزاليا ضمن حلقة النار التي تحيط بسواحل المحيط الهادئ. أطلقت الصين قمرين صناعيين إلى الفضاء على متن الصاروخ لونغ مارش 3B من مركز إطلاق تشين تشانغ للأقمار الصناعية في مقاطعة سيتشوان جنوب غربي الصين. وذكر مركز إطلاق شي تشانغ للأقمار الصناعية أن القمرين هما 33 والرابع والثلاثين في نظام بيدو للملاحة، وأنهما دخل المدار بعد أكثر من 3 ساعات على الإطلاق، مشيرا إلى أنه بعد سلسلة اختبارات سوف يعملان مع 8 من أقمار بيدو 3 الصناعية الموجودة فعلا بالمدار. هذا وقد بدأ نظام بيدو العمل بالصين في عام 2000، وسيكون نظام أقمار بيدو للملاحة الرابع عالميا. احتمل صعودهم على منصة التتويج في المستقبل عندما نال القميص الأبيض لأفضل متسابق تحت 25 عاما. مشاهدينا الأفاضل، بهذا نكون قد وصلنا بكم إلى نهاية النشرة. شكرا على حسن المتابعة، دمتم بألف خير.